مرحبا وكيف الحال؟ رحلة خسارة الوزن هي رحلة طويلة بخوضها أي شخص عمل حمية في أي يوم من الأيام، وكانت نتيجتها وصوله لهدفه النهائي وخسارة وزنه اللي كان حامله من سنين. ولأنها زيها زي أي رحلة فيها فترات استراحة، أكيد رح يثبت فيها وزنك في هذه الفترات. فما في شخص من الأشخاص بيعمل هاي الحميات إلا وبيمر عليه أيام بيثبت فيها وزنه، فثبات الوزن شبه مضمون. ومن خلال صبر بالإضافة لمعرفة وشوية ذكاء ممكن نتعلم اليوم نكسر هذا الثبات. عشان هيك رح نحكي في حلقتنا لليوم لأسباب العشرة أو ال11 لثبات الوزن وكيف نتغلب على كل سبب من هاي الأسباب. فممكن أنت واقع في 3 4 أو حتى 5 أسباب من هاي الأسباب اللي عمالك بتعاني في حميتك وأنت مش عارف أنه بإيدك مثبت وزنك. في حلقتنا اليوم رح نحكي عن كل ما يتعلق بثبات الوزن وأنت عم تحضر صحة بلس مع سمارة، راجعين بعد الفاصل. ثبات الوزن هو أمر طبيعي بيصير عند الأشخاص بشكل عام، وعادة ما بيكون ثبات الوزن عماله بتكرر بشكل دوري عند الأشخاص، وبيختلف الفترة الزمنية بين كل ثبات وثبات باختلاف الشخص وطريقة حميته الغذائية ونشاطه الرياضي. عادة الثبات بيكون مدته من أسبوع لأسبوعين، وهذا طبيعي، ومعنى الثبات لا يعني إنه الشخص عنده مشكلة صحية أو مشكلة في حميته، فهذا أشي طبيعي من خلاله بيستطيع جسم الإنسان يحافظ على الوزن اللي هو غايته حتى يحميك من المجاعة. لكن إذا أنت ملتزم بطريقة صحيحة وفي عندك ثبات لمدة أكثر من شهر، فهون بنبلش نفكر إنه في مشكلة في حميتك الغذائية أو في طريقة تطبيقها أو بعدم ممارستك نهائيا للرياضة، الإشي اللي عمل مشكلة عندك بسرعة الحرق أو وجود مشكلة صحية عندك لازم نحاول نشتغل فيها مع بعض. وعادة ما بكون أول موعد لثبات الوزن تقريبا بعد 6 إلى 7 أسابيع من بدايتك في الحمية. طبعا بتختلف من شخص للتاني وبتختلف مع ممارسة الرياضة. فالأشخاص اللي بيمارسوا عادة التمارين الرياضية بطريقتها الصحيحة بوصلوا لهدفهم أسرع، لأنه عدد فترات الثبات بتكون عندهم أقل. وقبل ما نبلش نحكي في التفاصيل في حلقتنا لليوم، أكيد لا تبخل على غيرك بأنك تعمل شير لأكبر عدد ممكن من الناس حتى يستفيدوا من هالخير. وما تبخل على حالك بأنك تعمل اشتراك في القناة وتكبس إشارة الجرس، واعمل لايك، وجيب فنجان القهوة ورقة وقلم وخلينا نحكي في كل التفاصيل. معلومة على الهامش: عادة ما بيخسر الأشخاص اللي بيلتزموا بالحميات الكيتونية الوزن بسرعة، خصوصا في الفترة الأولى، وذلك بسبب خسارة السوائل المرتبطة بالسكر اللي هم عملوا على إيقافه. ومع بطء الميزان وتحول خسارة الوزن إلى الخسارة الطبيعية للوزن، عادة الأشخاص هدول بيحبطوا، بحسوا إنه عندهم ثبات في الوزن، لكن هو عم بينزلوا بالوضع الطبيعي. فمن الطبيعي انه يقل سرعة نزولك بالوزن مع تقدمك في الحمية، فخسارتك للوزن بحد ذاته بقلل من حرق سعراتك، الاشي اللي بيؤدي لبطء نزولك بالوزن مع الوقت. بناء العضلات نتيجة استمرارك في ممارسة الرياضة حتزيد من خسارتك من الدهون، لكن بتزيد من بنائك في العضلات، الاشي اللي حيخلي ظاهريا في ثبات للوزن او بطء في نزول الوزن. فاصبر وطول بالك، فطول البال بهد جبال. فخلينا هلأ نبلش نحكي عن الأسباب الرئيسية لثبات وزنك. رح نتحدث اليوم عن 13 سبب مختلفة. هذه الأسباب جزء منها أو كلها بتسبب ثبات الوزن عند الأشخاص اللي بصير عندهم ثبات وزن طويل المدى. أول هذا السبب وأكثر الأسباب شيوعا هو الثقة بالنفس وإتقان الكيتو لحد الكمال. كمال لله رب العباد، لكن عادة الأشخاص بعد فترة طويلة من دخولهم بالكيتو بصير عنده ثقة بنفسه إنه هو بيستهلك الأشياء الكيتونية بدون حساب، وهو عارف إنه هذا الإشي مسموح وهذا الإشي ممنوع. ومع زيادة معرفته بالحمية الكيتونية بصير عارف الأشياء المسموحة أكثر، وبصير ياكل كميات أكبر من الطعام على أساس إنها مسموحة في الكيتو. بدون ما يعرف بكون زاد كمية النشويات لأنها كلها بتجمع مع بعضها خلال نهاره، أو إنه زاد سعراته، الإشي اللي بثبت وزنه بسبب كمية الأكل وليس بسبب إنه خروجه من الكيتو. الحل بهيك حالة إنك بكل بساطة ترجع للقاعدة الأساسية اللي بدأت منها في الكيتو. ترجع للكيتو الكلاسيكي اللي أنت أول ما بدأت فيه جاهل، عمالك بتلتزم بأقل القليل المسموح اللي أنت بتعرفه، بتقطع الحلويات والأجبان
والتفاريح هاي الأشياء المفرحات اللي بتخليك مبسوط أثناء حميتك الكيتونية. بتبلش بالورقة والقلم، بتسجل كم سعرة، كم جرام كربوهيدرات، كم جرام بروتين، وكم جرام من الدهون عماله بيدخل على جسمك. بهاي الطريقة من المضمون تحريك الميزان. أما السبب الثاني لثبات الوزن وقد يكون الأهم هو كثرة السهر وقلة النوم. فالأشخاص اللي بيواظبوا على السهر الطويل وقلة النوم وما بدخلوا بالنوم العميق، هدول الأشخاص من المضمون دخولهم في ثبات الوزن. ولو كانوا عمالهم بينزلوا فلازم يخافوا، لأنه عملية النزول بالوزن عندهم بتكون بسبب فقدانهم للكتلة العضلية اللي في جسمهم، فهي ضمان لثبات الوزن لاحقا. فالجسم أثناء عملية النوم بكل بساطة هو هاي الوضع اللي بدخل فيه بحرق الدهون لكسب الطاقة اللي توفيرها للدماغ اللي بيكون نشيط في عملية تنظيفه من السموم. إضافة إنه الجسم عماله بيصلح المشاكل في العضلات وبنظف الخلايا من كل ما فيها من مشاكل من خلال عملية الإيثوفاجي اللي سبق وحكينا عنها سابقا. أثناء عملية سهرك المستمر أنت بتحط جسمك في ستريس عالي جدا. هذا الستريس بحفز إفراز هرمون الكورتيزون، اللي هذا الهرمون وظيفته يتغلبك على الإجهادات وتحويل بروتيناتك وعضلاتك إلى سكر. فأنت بسهرك بتدمر كل التعب اللي تعبته أنت في نهارك من خلال الالتزام بحميتك وصيامك المتقطع. فبدل ما تاكل سكر من أكلك عم تاكله من لحمك. معلومة على الهامش: يحفز السهر وقلة النوم زيادة إفراز هرمون الكورتيزون، واللي بيؤدي تراكمه في الجسم إلى مشاكل لا حصر لها. فبالأول بيؤدي لاحتباس السوائل وارتفاع ضغط الدم، بالإضافة لخطر الإصابة بالسكري النوع الثاني والأمراض المتعلقة بالدورة الدموية وأمراض القلب. الشغل الثاني بيؤدي إلى ارتفاع الوزن وزيادة الوزن بسبب زيادة الشهية عند الأشخاص اللي بيسهروا، ووضع الجسم هرمونيا بعملية تخزين الدهون وخصوصا في منطقة البطن. الموضوع الثالث انه بيؤدي للإرهاق، بالإضافة لضعف التركيز وضعف الذاكرة وعدم القدرة على القيام بوظائف الدماغ على أكمل وجه. الشغلة الرابعة بيؤدي لضعف جهاز المناعة وزيادة الالتهابات في الجسم وسرعة هرم الجلد. خامسا بيؤدي إلى مشاكل في الهضم وتقلب المزاج، ناهيك إنه تراكم الكورتيزون في الجسم هو بيعمل اضطرابات نوم بحرمك إنك تنام وقت ما بدك تنام. أما الموضوع الثالث فهو مقاومة الإنسولين وعدم تخفيض النشويات. طبعا بالكيتو إحنا بنلتزم ب5 ل 10% من النشويات، لكن في ناس بيلتزموا بالنت كارب وفي ناس بيلتزموا بالتوتال كارب. هذا بيعتمد على مقاومة الإنسولين عند الناس، فمش كل الناس عندهم نفس مقاومة الإنسولين. في أشخاص ممكن ياخذوا 12-13% نشويات ومع ذلك ينزل بالكيتو وينزل وزنه زي الصاروخ، مقاومة الإنسولين عنده قليلة. وفي أشخاص إذا أكلوا 15 جرام من النشويات كتوتال كارب أو حتى نت كارب بينزلوا بيثبتوا بالوزن. فبدك تشوف قديش كمية النشويات اللي أنت عندك وتقلل النشويات تقريبا 40% عن ما أنت بتاكل الآن، وشوف هل بنزل ولا ما بنزل الميزان. إذا أنت بشكل عام بتجوع بين الوجبات فأعرف أنه عندك مقاومة إنسولين، وهذا هو سبب ثبات وزنك، أنه أنت كمية النشويات تاخذها ما بتتناسب مع مقاومة الإنسولين اللي عندك. أما النقطة الرابعة فهي نقطة الإمساك. كثير من الناس بيقللوا من أهمية دخول الحمام في الحميات الكيتونية، فأنت لازم تروح يوميا على الحمام، مش زي ما بصير عند المعظم بصير يدخل كل يومين أو 3 في الحمام. هاي مشكلة لازم تعالجها، وهي المشكلة هي بتسبب ثبات الوزن. مستحيل شخص يضل يستمر بنزول الوزن بدون ثبات وزن وطويل إذا كان بيعاني من مشكلة الإمساك. وتراكم الفضلات رح يؤدي إنه يسد لك شهيتك، فأنت مش رح تقدر تاكل ومليان معدتك فضلات. تقليل الشهية رح ينتج عنه بطء في الحرق، بالإضافة كل هاي الحالة عبارة عن إجهاد. هذا الإجهاد حيولد عندك سكر، بيرفع لك مقاومة الإنسولين وبثبت لك وزنك. وكثير أشخاص ما بتحرك ميزانهم إلا لما يحركوا معدتهم. معلومة على الهامش: يؤدي كثرة الدخول والخروج من الكيتو إلى ثبات الوزن بطريقة مباشرة وبطريقة غير مباشرة. بالطريقة المباشرة وهي من خلال إنه احتباس السوائل وزيادة السعرات وبناء الدهون لما بتخرج أنت من الكيتو. بالطريقة غير المباشرة من تعزيز عملية فقدان الكتلة العضلية لما بترد تفقد الوزن اللي كسبته أثناء الخروج من الكيتو.
من المعروف والبديهي أنه أي عملية فقدان للوزن بيرفقها فقدان الكتلة العضلية بما يعادل 20% من كل الوزن اللي انت فقدته. فإذا انت عملت خروج ودخول الكيتو 4 مرات، كل مرة انت زدت كيلو وبعديها فقدته، محصلة زيادتك للوزن 4 كيلو وفقدت فيها 4 كيلو، يعني انت ما زدت ولا انحفت، محصلتك فقدان كيلو كامل من العضلات وانت محلك. ديروا بالكم من كثرة الدخول والخروج في الكيتو. أما السبب الخامس لثبات الوزن فهو الإجهاد والسترس. فما بكفي إنك تاكل كويس وتعمل رياضة حتى تنزل وزنك، إذا ما كان بالك مرتاح ما بنزل وزنك. عادة الأشخاص العصبيين واللي عندهم سترس عالي بالإضافة ل دائما متوترين، هدول الأشخاص بصير عندهم ثبات ما بينكسر. هذا الإجهاد بحطهم في حالة كر والفر مستمر، بحفز إفراز هرمون الكورتيزون اللي بحد ذاته مصيبة، بيرفع لهم احتباس السوائل عندهم في الجسم، بيرفع السكر وبيطلعهم من الكيتو، بدمرهم عضلاتهم من خلال عملية تحويل العضلات والبروتينات إلى سكر، بيقلق منامهم فبصيروا ما يعرفوا يناموا كفاية، بالإضافة للجوع المستمر، وبيفتح لهم الشهية، وأثناء تناولهم من الطعام ببني لهم الدهون في أسوأ منطقة في الجسم عند منطقة البطن، فبدمر عملية الحرق وبتسبب ثبات لا يمكن كسره. حتى تقدر تحالج هاي المشكلة اللي في الثبات اللي من خلالها ما بتنزل وزنك إذا ما حليتها، لازم تمارس عملية المشي تحت أشعة الشمس حتى تخفف الإجهاد، تقلل التوتر من خلال النوم بدري، تلعب مع أصدقائك أو مع أطفالك، بالإضافة إنك تقرأ الجريدة، تعمل تمارين التنفس، بالإضافة أكيد إنك تبعد عن الأشخاص السلبيين ويا مكترهم حوالينا. أما النقطة السادسة فهي عدم تناول المغذيات وتناول طعام مغذي. فالحميات الكيتونية والحميات قليلة النشويات مش إني أمسك النشويات وأحذفها فقط من حميتي، بل إني أستبدل طعامي غير الصحي وغير المغذي بطعام صحي ومغذي يساعدني في رحلتي في خسارة وزني وتحسين صحتي. فعلى سبيل المثال نقص البوتاسيوم في حميتك الناتج عن عدم تناول ما يكفي من السلطة هيؤدي لشعورك بالجوع، ولأنك أنت جوعان وما عمالك بتاكل عشان ما تتجاوز سعراتك رح يبطأ عندك الحرق، فبالتالي بيثبت الوزن بسبب بطء الحرق لعدم تناول ما يكفي من البوتاسيوم وغيرها أمثلة. أما النقطة السابعة فهي كثرة استهلاك المكسرات. فتعد المكسرات من أكثر المصادر ثبات الوزن في الحميات الكيتونية. طعمها زاكي، مليانة بالدهون، مليانة بالبروتينات، جزء منها قليل بالنشويات إذا التزمت بالجزء الصحيح منه، لكن المشكلة إنه الجلوتامين اللي فيها بيخليك ما توصل فيها للساتيتي والرضا، فبتقدر تستهلك كميات كبيرة فيها بدون ما تحس إنك عم تاكل كتير. ال100 جرام من المكسرات بيحتوي تقريبا على 500 ل 700 سعرة حرارية، وانت ممكن في حميتك عمالك بتوفر ال 400 سعرة في اليوم، فبالتالي تناولك المكسرات بشكل يومي قد يكون الضامن لعدم وصولك أساسا لهدفك المثالي. ديروا بالكم من كثرة المكسرات. أما النقطة الثامنة فالمبالغة والاستهلاك المفرط في الأجبان والألبان. إذا بنحكي عن الألبان يعني الحليب، فاستهلاكك إلها أكيد بيطلعك من الكيتو، فطبعا رح يثبت لك وزنك. لكن المشكلة في الأجبان، الأجبان بتحتوي على كميات عالية من السعرات، فالدهون الموجودة فيها بتخليها قنابل موقوتة، وطعمها الزاكي جدا اللي بخليك تستهلكه وممتاز استهلاكه كسناكات، بطلعك من الصيام المتقطع وبثبت وزنك على المضمون. طبيعة الألبان والأجبان بطبيعتها هي بتزيد الوزن، هي خلقت حتى تضخم الأجسام، فبالتالي استهلاكك إلها ممكن هرمونيا يمنع نزولك بالوزن، غير أنه سعراته عالية، خصوصا إذا كانت مصادر الألبان هاي من أبقار تم استخدام الهرمونات لتحفيز زيادة إفراز الحليب فيها. أما النقطة التاسعة فالقيام بالتمارين الرياضية بطريقة خاطئة أو استخدام التمرين الخاطئ. معلومة على الهامش: اختيارك للنوع الخاطئ من التمرين قد يكون هو السبب لثبات وزنك، فذهابك وتركيزك على التمارين المقاومة ولعب الحديد واستخدام أوزان عالية في الحديد حيؤدي لتضخيم الكتلة العضلية وتحفيز بناء العضلات من الأنسجة العضلية من النوع الثاني اللي بتزيد كتلتها وبتضخم بسرعة وبتحبس معها سوائل، فبالتالي ممكن يصير عندك ثبات وزيادة بالوزن، ممكن تكون مع خسارة في الدهون أو بدون خسارة في الدهون. بعد التمارين عادة هذه بتكون ميت من الجوع، فلازم تاكل، وهي أصلا بتحطك في عملية بناء، فاللي بتتعاكس مع عملية خسارة الوزن.
إذا ما أكلت كويس عشان تنحف في هيك نوع من التمارين، فأكيد أنت رح تخسر بالوزن، ولكن رح تخسر كتلة عضلية من العضلات اللي ما مرنتها في التمرين، إنه جسمك بده عضلات، بده بروتين، حياخده من العضلات التي لم تتمرن. أما النقطة العاشرة فهي استهلاك بعض الأدوية والعقاقير اللي بتؤدي لتثبيت الوزن. فكتير من الأدوية اللي بنستهلكها لما يكون عندنا مشاكل صحية بيكون هي أصلا سبب زيادة الوزن، فاستهلاكها أثناء نزول الوزن بثبته. زي فرضا أدوية منع الحمل، وكل أدوية النسائية عادة لها علاقة بالهرمونات هي بتثبت الوزن. بعض أدوية الضغط بتثبت الوزن، بالإضافة لكل ومعظم أدوية النفسية والأدوية الاكتئاب بتؤدي لمشاكل في النوم ومشاكل في تثبيت الوزن. أدوية الحساسية بعضها بيؤدي لتثبيت الوزن. أدوية الكورتيزول وأدوية الكورتيزون بتعمل على احتباس السوائل وإخراجك من الكيتو أساسا، فطبعا بتثبت لك وزنك. بعض الأدوية للسكري بتثبت الوزن، فالأدوية اللي بتحفز إنتاج الأنسولين في البنكرياس بتثبت وزنك، بالإضافة للاستخدام الأنسولين كإبر برضو بثبت الوزن. أما النقطة 11 فهي عدد الوجبات كبير اللي أنت بتاكله. في الحميات الكيتونية احنا بنعمل صيام متقطع، الاشي اللي بيخلي عدد وجباتنا بيكون عادة قليل. فانت بشكل عام بدك تبلش 3 وجبات، بعدين وجبتين، عادة معظم الناس بصيروا ياخذوا بين وجبتين ووجبة واحدة في اليوم. إذا بتستمر على 3 أو 4 وجبات في اليوم سهل جدا تسكر حاجتك اليومية من السعرات وتزيد كمان. فشوف كم وجبة أنت بتقدر تاخذ بالحد الأدنى. النقطة رقم 13 بديهية إنك عم بتزيد سعراتك، فحلها بسيط، إنه رغم إنك عم تقلل وجباتك احسب كم سعرة بدخل في طعامك حتى لو بعد ما تكون أكلت وجبتك، لأنك عشان تعرف اليوم اللي بعده كيف تاكل. شغلة بتطول بدها وقت بس ما حدا بيقدر يعملها غيرك. أما النقطة الأخيرة فهي تقليل النشويات لقيم منخفضة ولفترة طويلة من الزمن بدون ملل. الأشخاص اللي بيقلل النشويات عنده تقريبا ل 5%، 15 جرام نشويات، 20 جرام نشويات في اليوم، وبيستمر عليها فترة طويلة من الزمن بدون ملل، هدول الأشخاص ممكن يصير عنده ثبات بالوزن لأنه جسمه تعود على هذا الأكل. فبجوز استخروجك من الكيتو بطريقة ذكية، انك تروح لو كارب مع ممارسة تمارين رياضية، يكون افضل من انك تستمر بالكيتو بالحرفية تبعته بدون ما تاخذ اجازات. بنهاية حلقتنا اليوم، إذا شفتوا المعلومات اللي بالفيديو مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير، وإذا كانت العلم نشره. وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على إشارة الجرس حتى تجيك أول بأول الإشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة إلك. وما تبخل علينا بأنك تعملنا لايك، وأكيد بدعوكم تنضموا لعالمنا الرائع على الفيسبوك عالم سمارة كيتو أند فاستنج بلانت، وبتقدروا تتابعوني على الانستغرام والسناب شات. وبشوفكم إن شاء الله في الحلقات الجاي، وبأمان الله، مع السلامة.